السلام عليكم، ابراهيم السويعدي، عضو الجامعة الملكية المغربيه، مسؤول عن الرواق ديال الجامعة الملكية المغربية في الفوار. هاد ال stand ديالنا دار باش نعرفوا الريغبي ورياضة الريغبي للمتتبعين، وثانيا باش نعرفوا البطوله الافريقية اللي غتكون في الدار البيضاء بين 18 و 25 نوفمبر من هذه السنه. هاد البطولة كتكون بطوله اقصائيه اللي هي كتعطي الفريق ديالنا فرصة باش يصعد l'élite A من الفرق ديال الافريقيه، واللي غادي تكون فيها اربع دول اللي هي المغرب، السنغال، مدغشقر. وهذه كتكون الفرق المتاهله اللي غتلعب الاقصائيات اللي غتكون ديال الاقصائية ديال بطوله العالم. ثانيا باش نعرفوا ثانيا بالبطولة اللي خداها المنتخب الوطني المغربي، وهي البطولة العربية الرابعة اللي حاز عليها المغرب، اللي دارت في فيفري 2024، اللي الكاس ديالها هو كيتواجد هنا في الرواق ديالنا ديال الجامعة الملكيه. وجينا هنا باش نعرفوا برياضة الريغبي على الصعيد الوطني والدولي. وشكرا.